زين بالروض فنجال الحساوية صفرة ظهر بطنها المربوب لماعي مزونة بين هيل وبين برية والزعفران الحمر للكيف نشاعي وقدوعهم من ما تمر الرميثية والفرس فيها ثقل نعناعي وكن نلقها قبل حزوم فراش زولية ما ينوصف نبتها من كل الأنواع الله عطاها الدفا بالمربعانية الياما سمك عشبها والروض الريضان مكسية العشب يطفل ندى والطير سقاعي ريوقها مجا حليب وقرص جمرية وسبد الطلي والشوايا قالها داعي وناس تنوى العمر يعلم خوافية رب تكفل برزق الطير ما جاعي والرقد ونومة بالبر صحية وش عاد له قليل انصاف وارباعي والفجر قبل الصلاة ونارهم حية ما فيه ملي ينام الصبح ما ياعي وانذرت الشمس وتبلبطر شعبان وتلاعي مبارك الله شهر تشبع رواعية هرب خصاب وبعثها الله بالرقاعي تشبع بها الفاطر الشقحة الضياحية اللي شحمها من ايام الدهر من حدر كل واد من علوية وتال البرد بادجن بالقاع ما ماعي تطرخ فياضه اللي الجيلان مبنية عقبرت وتبلمطر شعبان وتلاعي مبارك الله شهر تشبع رواعية.